السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجه، ومع الشرح ديال les scènes ديال اونتيغون من scène 5 ل10. اللي كان اول مرة كيشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، وما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلو كل جديد concernant le niveau ديالو. ندوزو مع المشاهد من الخامس الى 10 مشهد. Entre Hémon, le fiancé d'Antigone, la nourrice sort. فكما شفنا في الحلقة اللي فاتت، كانت اونتيغون مع la nourrice la scène، فخرجت la nourrice ودخل ايمون اللي هو الخطيب ديال اونتيغون. Antigone s'excuse pour la dispute d'hier et reconnaît avoir eu tort. Il lui rappelle le soir du bal où il était venu lui demander sa main. فأنتيغون طلبت منه السماحة على الدباز اللي كانوا دابزو نهار قبل، واعترفت بأن الخطأ كان ديالها، وذكراته بان بالنهار اللي جا في soir du bal وهي ما كتشطح ما والو، جالسة في واحد le coin، وخلى البنات كاع المزيونين، جا عندها هي وطلب يدها للزواج. ويعني بدات كتسولو واش ما ندمش على ديك النهار، واش كان مقتنع 100%. Elle dit qu'elle aurait été heureuse d'être sa femme et lui explique pourquoi elle s'est maquillée et parfumée hier. فشرحت له انها كانت كتمنى انها تكون مراته، ان كانت غتكون سعيدة تكون مراته وتنجب معاه اطفال. وهي قبل ما تبدا هذا le discours ديالها chargé ب les émotions، يعني حلفاتو انه الا بغى، الا كان الصح كيبغيها، يسمع حتى الاخر ويخرج ويشد الباب موراه، ما يسولها ما يهضر معاها ما حتى شي حاجه. وهو وافق. عاد هي بدات يعني كتعبر، قالت له ان البارح مشات ماكيات ودارت العطر غير باش تعجبو، تجي عنده تعجبو زعما. و mais ملي هو تفاجأ، ديك المفاجاة ما عجبتهاش فتعصبت. المهم، وبدات كتشرح له انها كانت كتمنى انها دير معاه الاولاد وانها كانت غتكون سعيدة معاه و ainsi de suite، بحال كتودعو. Après le départ du fiancé, la sœur rentre afin de raisonner Antigone, mais celle-ci lui apprend qu'elle a commencé à enterrer son frère pendant la nuit. فإسمان دخلت كتجري عند اختها من بعد ما خرج ايمون، كتحاول ترد لها العقل ديالها وتقول لها يعني حشومه عليك، ما عندك تلقي براسك التهلكة وما تحاوليش تدفني بولينيس، والا عاد تجيبها في راسك و la peine de mort كتسناك. Mais اونتيغون شرحت لها بان هادشي c'est trop tard، لانها déjà elle a commencé في الليلة اللي فاتت، بدات يعني في هذيك الليلة حاولت ت enterrer وبدات كتحف عليه التراب. Créon entre quand Antigone sort. فمني خرجوا les personnages اللي كانوا، y compris Antigone، دخل Créon. Le garde Jonas vient l'informer que quelqu'un a recouvert le cadavre de Polynice avec un peu de terre ce matin. ف le garde Jonas بقى كيتسنى حتى دخلوا ال page ديال كريون، ودخل مرتبك وبقى في الاول كيترعاد ويرغب ويزاوق، وانا راه درنا قرعه وجات فيا باش غنجي عندك، وانا راه ماشي مشكل ديالي، وانا رانا عندي الدراري، وكيبكي وكيرغبو كريون: عقل مالك، عقل شنو كاين؟ هو كيقول له انا راه ما كنتش كان خص يكون الشاف هو اللي يجي وجات فيا، ما عرف شنو. في الاخر عاد طلقها وقال بان راه شي واحد حاول يدفن بولينيس، يعني كب عليه شوية ديال التراب. Il assure que ce n'est pas une bête et argue qu'ils ont trouvé une pelle près du corps. ف كريون بدا كيقول له عندك يكون عا شي حيوان ولا شي حاجه. ف le garde لا، قال له حنا مأكدين ماشي حيوان، لان لقينا واحد الباله صغيرة ديال بحال اللي كيلعبوا بها الدراري الصغار في البحر، محطوطة حدا le corps، فدليل على ان شي واحد être humain اللي حاول يدفنو. فمشى الفكر ديالو من الطفل الصغير لان ال pelle صغيره. D'abord furieux, le roi ne songe désormais qu'à étouffer l'affaire. ففي الاول ارتبك كريون، من بعد بدا كيحاول ما امكن غير القضية ما تنتشرش، واكد عليه انه لا بغى يسلم بجلده وكذلك صحابه انهم ما يسلموش la garde الناس اللي غيجيو موراهم، يعني حيت كاين افواج اللي كدير la garde على بولينيس، يبقاو غير هما باش الوحيدين اللي يبقاو سايقين الخبر غير هما، وان لا خرجت الخبر راه حسابهم غيكون عسير. فكريون كان في بالو غير القضية ما تنتشرش على ما يشوف حل هذا المشكل. Créon sort avec son page après le départ du garde. ف Créon et le page ديالو خرجوا من la scène من بعد ما مشى Jonas. Le chœur entre alors. Il explique au public sa conception de la tragédie. فدخل le chœur اللي هو كيجي وكي بحال كيعلق على الاحداث وكيعطي كيقول بان هذه نقطه تحول في المسرح ديال la tragédie ولا المسرحيه ديالنا. À ce moment, Antigone entre en scène poussée par les gardes. Après, خرج le chœur ودخلت Antigone مدفوعة شادينها les gardes وجايبينها. Les mains de la fille sont sales, car elle a essayé d'enterrer le cadavre de son frère en grattant la terre avec les mains. فدخلت ويدها كانوا موسخين بالرمله والغيس لانها حاولت ملي ما لقاتش la pelle باش تدفنو حاولت تدفنو بيدها. Les gardes nous apprennent qu'Antigone est revenue sur les lieux en plein jour. ف les gardes بقاو كيشرحوا انها بعد ما حاولت بالليل وما طاحتش في يدهم عاوتاني ورجعت بالصباح والنهار القهار وكتحاول ت enterrer بلا خوف بلا حشمه. Comme il lui avait pris la petite pelle qu'elle avait utilisée la première fois, elle a gratté la terre avec ses ongles. فشرحوا كيفاش انها لقاوها كت enterrer بيدها و même ملي حاولوا يشدوها ماشي هي حاولت تهرب ولا توقف لا بالعكس بدات كتزرب تزرب تزرب زعما باش تحاول تكب عليه التراب الاكثر ما يمكن زعما. Mais cette fois, on l'a arrêtée et les gardes se félicitent et se promettent de fêter leur succès. Et les gardes فرحانين براسهم حيت شدوها وكيقولوا بانهم يحتفلوا بهذا الانجاز اللي داروه. كنتمنى ان هذه الاحداث تكون نالت اعجابكم. C'est vrai انا وقفتها في واحد ال pic يعني من بعد منا les scènes اللي غيجيو ما اكثر اهميه. كنعطيكم موعد في الحلقه الجايه. ما تنساوش تدعمونا في منصه Patreon راه كاين الشرح يمكن لكم غير تدخلوا ليا وغتلقاو كيفاش المبدا ديال Patreon وشنو كيفاش يمكن لكم تدعمونا. ما تنساوش like و dislike الا ما عجبكم شي حاجه قولوا لنا شنو اللي ما عجبكمش و partagez مع اصحابكم وما تنساوش ت abonner الا كانت اول مره وتفعلوا الاشعارات. ساعه سعيده الى الفيديو القادم. السلام عليكم.